حينما نتحدث عن الإبستيمولوجيا المعاصرة نتحدث عن أن هناك مدارس واتجاهات متعددة ومختلفة تحاول قدر الإمكان أن تقدم تأويلا معينا للعلم، باعتبار أن العلم مجال لا يفكر في ذاته بقدر ما أن هناك مجالات بحثية أخرى هي التي تتكفل به وتفكر فيه. فاخترت في هذه المداخلة أن أتناول إحدى النظريات التي أثارت نوعا من الجدال ونوعا من الطرافة أيضا، وكانت صادمة في أفكارها وفي أطروحاتها بخصوص العلم وليس بخصوص السياسة. فالنظرية التي أحاول أن أتحدث عنها وهي النظرية الفوضوية في مجال الإبستيمولوجيا، أو ما يمكن نسميه بالإبستيمولوجيا الفوضوية. فهذا التيار ليس تيارا سياسيا بقدر ما أنه تيار إبستيمولوجي يحاول أن يفكر في العلم، لكن انطلاقا من مفهوم الفوضى. وحينما نتحدث عن الفوضى لا نتحدث عنها بمعناها السلبي بقدر ما نتحدث عنها بمعناها الإيجابي، باعتبارها أنها هي لا نظام أو هي عدم الخضوع للثوابت وللقواعد وتجاهلها. فاخترت هذا النموذج لأن هذا النموذج يحاول أو يثير ويعبر بالفعل على أن هناك أزمة في الفكر الحداثي الغربي، وخاصة على المستوى الإبستيمولوجي. لا أتحدث هنا عن المجال السياسي أو المجال الأخلاقي أو المجال القيمي بقدر ما أنا أتحدث عن المجال العلمي الإبستيمولوجي. فهذه الأطروحة هي أطروحة لها مجموعة من الثوابت الأساسية رغم أنها لا تؤمن بالثوابت. فحينما نتحدث عن العلم نتحدث على أنه مجال معرفي خاص، له مفاهيمه الخاصة، له مناهجه الخاصة، وله كذلك غاياته الخاصة. لذلك فلا يمكننا أن نتناول العلم إلا من خلال مناهج معينة. والمنهج الذي يتحدث عنه أحد ممثلي هذا النموذج أو هذا الاتجاه هو بول فايرباند. هذا إبستيمولوجي نمساوي، اشتغل في مجال العلم ثم اشتغل في مجال الفن ثم كان باحثا إبستيمولوجيا، وله العديد من المؤلفات، وعناوين مؤلفاته تعبر بالفعل على أن هناك أزمة في الإبستيمولوجيا الغربية أو في الإبستيمولوجيا المعاصرة. مثلا نأخذ مجموعة من الأمثلة حول العناوين. مثلا يتحدث عن هناك عنوان يسميه بأوغستو ميثود بمعنى ضد المنهج. هناك عنوان آخر وداعا أيها العقل. هناك عنوان آخر صادم العلم بدون أسس. هناك عنوان آخر كذلك لا يقل استفزازا يعتبر العلم فن. بمعنى هناك إيحاءات متعددة وتحاول أن تعطي تفسيرا وتأويلا مغايرا للبحث الإبستيمولوجي التقليدي الذي يحاول أن يخندق العلم باعتباره مجموعة من القواعد التي تؤدي إلى بناء أنساق وقوانين ونظريات معينة. نحن لا فمع فيضان يتحدث على أن مجال اشتغال العالم ليس كما يتصور البعض. ليس العلم هو كما يتداول في الكتب المدرسية، ليس العلم هو ما يتداول في النصوص العلماء، فالعلم هو شيء آخر. فالعلم يرتبط بالسياسة، ليس السياسة بمعناها المبتذل بقدر ما أن تاريخ العلم في نظره وتاريخ سياسة، وكل نظرية علمية تقدم نفسها كأنها حل لمجموعة من المشكلات التي تطرح في إطار باراديغم أو في إطار نموذج موجه معين. الآن سوف أحاول أن أقدم مجموعة من الثوابت الأساسية التي تشتغل عليها الإبستيمولوجيا الفوضوية. فأول ثابت هو مفهوم المنهج. فحينما نتدبر ونفكر في المناهج الإبستيمولوجيا المطروحة نلاحظ بأن بول فايرباند حاول أن يؤسس منهجا، وهذا المنهج لا يعتمد على أي قاعدة.
يدعو إلى ما يمكن بأن نسميه بالتعدد المنهجي، بمعنى أننا لا يمكن أن نختزل العلم في مجموعة من المناهج الدقيقة والوقائع الدقيقة كما كان يتناول مثلا في المدرسة الوضعية المنطقية أو عند كارل بوبر أو عند كل المشتغلين بالعلم. فهو يدعو إلى أن العلم لا يمكن أن يخضع إلى قواعد، والتحولات العلمية التي وقعت في تاريخ العلم هي تحولات ترتبط أساسا بخرق هذه القواعد، ويعطي نماذج كثيرة من تاريخ العلم. مثلا الثورة الكوبرنيكية، كوبرنيكوس لم يفكر كما فكر الأرسطيين. كوبرنيكوس خرق مجموعة القواعد التي كانت هي المعيار العلمي للتفكير العلمي وللعلماء في لحظة زمنية طويلة، وبالتالي فهذه الأطروحات ليست أطروحات جاءت من فراغ، بل هي أطروحات تستقرئ مدى تاريخ العلم، وتستقرئ كذلك التحولات العلمية التي عرفها العلم عبر تاريخه. فقلت بأن فيرباند يدعو إلى عدم الالتزام بأي قاعدة من هذه القواعد، ويفجر مبدأ أساسيا وهو مبدأ كل شيء جائز. هو مبدأ كل شيء جائز، ليس في مجال السياسة وليس في مجال الأخلاق بقدر ما أنه في مجال العلم. كل هذا مبدأ أساسي. ماذا يعني به؟ هو عدم الامتثال للقواعد العلمية المتعارف عليها في التقليد العلمي المنطقي والإبستيمولوجي الذي كان سائدا، فيدعو إلى ضرورة الانفتاح على مجالات معرفية متعددة. فلا يمكن فقط أن يبقى العالم سجين إطاره العلمي، بل يجب أن نتيح الفرصة إلى المجالات المعرفية الأخرى كالفن، كالسحر، وهي أطروحة صادمة، يدعون إلى تعلم السحر، يدعون إلى الرجوع إلى الأساطير القديمة لكي نفكر في هذا الذي يحدث في مجال العلم. بمعنى أن هذا المبدأ كل شيء جائز فهو مبدأ يحاول أن يفتح المسار أو مسار العالم وأعين العالم على مجموعة من الاختيارات. ليس لدينا اختيار واحد في العلم، بل هناك اختيارات، ولا يمكننا أن نلغي أي مجال من مجالات المعرفة، بل يجب أن ننفتح على كل المجالات المعرفية بما فيها السحر، بما فيها الأسطورة. ويتحدى ويقول بأننا لماذا لم نعلم أولادنا السحر؟ لماذا لم نعلم أطفالنا السحر؟ فهو يدعو إلى، فهذا الموقف هو موقف استفزازي، ويرد بأن العلم انفصل عن الكنيسة، ولكنه لم ينفصل عن الدولة، باعتبار أن الدولة بمؤسساتها وبسلطتها تحاول أن تفرض على الذين ينتمون إليها تعلم النظريات العلمية بمعناها العام وبمعناها التقليدي، دون إعطاء الاختيارات لمجالات معرفية أخرى. فهنا نلاحظ بأن بول فيرباند يحاول من خلال هذه الدعوة إلى دعوة انفتاحية حول كل الاختيارات وكل المجالات المعرفية، ويؤكد كذلك على أن العلم لا يمكننا أن نفكر ونتبدل أن العلم يمارس كما يتم إنتاجه في النصوص العلماء. لماذا؟ لأن هناك مجموعة من الحيثيات التي تدخل في إطار البحث العلمي. هناك مبدأ ثاني وهو مبدأ كذلك صادم، وهو يدعوه بمضاد الاستقراء. فإذا كان العلم كما هو متعارف عليه يتأسس على مجموعة من المناهج، من بينها المنهج الاستقرائي باعتباره أساس المنهج التجريبي، فهو يدعو إلى التقيد بما يمكن نسميه بمضاد الاستقراء. هو قاعدة أخرى جديدة تحاول أن تؤسس بها المنهج العلمي الإبستيمولوجي الفوضوي، وهي مضاد الاستقراء. بمعنى لا يجب لأن العلماء في
الفرضيات التي تناقض نظرياتهم وأنساقهم المعرفية العلمية فهي تترك جانبا. مثلا فكرة حركية الأرض، هذه الفكرة كانت متاحة قبل أرسطو، لكن هذه الفكرة ما شدت العلماء. لماذا؟ هذا هو المشكل، أن أرسطو هو الذي هيمن تقريبا 2000 سنة على أن تقريبا أن الأرض ثابتة وأنها في مركز العالم. فكل الفرضيات التي كانت تأتي ضد هذا التصور كانت ترفض. فيرباند يدعو إلى ماذا؟ فيرباند يدعو إلى إعطاء القيمة لكل الفرضيات رغم أنها تعارض النظريات القائمة. لماذا؟ لأن فيرباند لا يفكر في العلم كما يمارس في العلم المطابق كما يتحدث عليه توماس كور، يتحدث عن العلم أثناء التحول، أثناء الانتقال من نظرية إلى أخرى. فالانتقال من نظرية، لحظة الإبداع، لحظة التجديد في العلم ترتبط بخلق القواعد وليس باتباع القواعد. ومضاد الاستقراء من بين المبادئ الأساسية التي يؤسس عليها فيرباند هذا التصور الإبستيمولوجي، لأنها كفيلة بماذا؟ بإعطاء إمكانيات وبإغناء العلم والبحث الإبستيمولوجي قدر التبلور وتجديد نظريات أو هذه النظريات أو إعطاء نظريات أخرى جديدة. فحينما نتحدث كذلك على التصور، لأنه تصور مغري ويثير عليه ويستفز الحقيقة، فهناك مبدأ ثالث ويتحدث عن الاتساق في العلم. كل العلماء كل المشتغلين بالعلم يتحدثون على أن النظرية العلمية غير متسقة، بمعنى لا يوجد فيها تناقض، لا يمكن أن نأخذ بالعناصر. ففيرباند من هذا التصور من هذا يدعو إلى الاتساق في العلم. فالتجديد في العلم يرتبط بالاتساق، بمعنى خرق القواعد، بمعنى اعتماد التناقض كأساس كإجراء إبستيمولوجي للإبداع وكذلك التجديد في العلم. ثم يعطي أمثلة كثيرة، مثلا أمثلة كثيرة في العلم يحاول من خلالها أن يدعم هذا التصور. وقل فيرباند قائل كبير من تاريخ العلم، الإنسان ماشي كيتخيل، الإنسان راه مرتبط بوقائع، لأن ملي كتحدثوا على تاريخ العلم راه تاريخ العلم ماشي هو تاريخ الوقائع فقط، راه تاريخ الوقائع، تاريخ تأويل الوقائع، تاريخ الأخطاء، تاريخ الدعاية، تاريخ إلى غير ذلك. والدليل على ذلك هو ما يقدمه حول غاليليو. تيقول لك غاليليو راه نظريته راه لم يأتي، ماشي لم يأتي بجديد بقدر ما يستفز المسألة، ولكن أن غاليليو كان رجل ذكي، كان رجل في مناوراته وفي إقناعه وفي حججه الإقناعية للوسط العلمي آنذاك كان جد ذكيا، لم تكن لديه أسلحة علمية كافية لكي يبلور هذه النظرية التي كان من خلالها يدافع عن كوبرنيكوس. ثم هناك مبدأ آخر وهو يتعلق بكذلك التغير الدلالي في العلم. فحينما نتحدث عن الحدود الدلالية والمفاهيم العلمية، فهذه المفاهيم العلمية الكل يتصور على أنها مفاهيم ثابتة لها حمولة دلالية محددة، وأنها لا يمكن أن تخضع لمنطق التغير والتحول. فيرباند يقر بالعكس، يقول بأن الحدود العلمية هي حدود متغيرة ومتطورة، وأن المفاهيم لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تستقر على معنى محدد، بقدر ما أن مفاهيم متغيرة ومتبدلة، لا يمكن لأي نظرية علمية حينما نقارنها بنظرية علمية أخرى أن تعطينا نفس الدلالات الحدودية. وكيعطينا أمثلة مثلا في الفيزياء الكلاسيكية والفيزياء مع اصطلاحهم. تيقول مثلا فالعالم المجهري، العالم اللامرئي، العالم ديال الكوانتم، لم نعد نتحدث عن مفاهيم مثل تحت وفوق وإلى جانب. بقاش هاد المفاهيم، ما بقاش يفوق التناقض حاضر. لماذا؟ لأننا أمام واقع آخر جديد، بمفاهيم دلالية جديدة، بحمولة دلالية جديدة ترتبط بطبيعة النظرية. وكان ناخذ مثال بسيط هو مفهوم الكتلة بين نيوتن وأينشتاين. كاين اختلاف، الكتلة عند نيوتن دلالتها ليست هي الكتلة عند أينشتاين، هناك اختلاف كبير. هذا دليل على ماذا؟ على أن التغيرات الدلالية في الحدود النظرية
حسب تصور وحسب كل باراديم وحسب كل نظريه. غادي نختم بواحد الفكره اساسيه، اسمح لي. فكره اساسيه وهي ان النظريه الفوضويه تاسست على ما يمكن نسميه بالفلسفه النسبيه، وهذا هو اللي بغيت نطرحه، او النسبانيه. هذه الفلسفه النسبيه ترتبط اساسا بمبدا اساسي، هو ان النسبه تدعو الى نسبه المعرفه حسب السياق، حسب النشأة، حسب تطورها داخل كل مجال من المجالات، وبالتالي يدعو الى ماذا؟ يدعو الى ضروره احترام كل الثقافات. فيلبنت عنده الجانب جميل جدا، يدعو الى احترام جميع الثقافات، وكل ثقافه لها محدداتها الخاصه، ويدعو الى ماذا؟ يدعو الى اعطاء ليس فقط الحق، ولكن الحق لكل ثقافه في ان تعبر عن ذاتها وعن امكاناتها. وشكرا جزيلا.